السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. ففي درس سابق نحن أخذنا الحروف المفردة. طيب. وفي النهاية نحن أخذنا ياء على قسمين. طيب. فمثلا هذه تسمى بالأردية الياء الصغيرة، أو ممكن نقول الياء المعروفة، وهذه تسمى الياء المجهولة. فالواو والياء في الأردية على قسمين. طيب، فاليوم نأخذ هذا. أولا، واو قي أقسام، يعني أنواع الواو، وهو واو معروف وواو مجهول. واو معروف: الواو الساكن الذي قبله ضمة ويقرأ مثل العربية بكل وضوح. طيب، يقرأ مثل العربية بكل وضوح. مثلا نقول دور. اقرأوا معي: دور. دور. هور. دور. نعم، هور. نور. طيب. نعم، فهنا واو، واو معروف، وهذا الواو يقرأ مثل العربية تماما، كما يقرأ الواو في العربية، صحيح. ايه. وهناك نوع آخر للواو وهو يسمى الواو المجهول، وهو الواو الساكن الذي قبله ضمة ولا يقرأ مثل العربية بكل وضوح، بل يقرأ على وزن أو في الإنجليزية. على وزن أو في الإنجليزية، يعني يأتي صوت أو فيه. مثلا اقرأوا معي: شور. شور. زور. زور. لوتا. لوتا. هذه الحروف فيها الواو مجهول، وهذا الواو لا ايه. يقرأ بوضوح مثل الواو المعروف، وإنما يقرأ مثل أو في الإنجليزية. لذلك نقول شو، شور، شو أو، زو أو، ولو أو. نعم، هل هذا واضح؟ كيف نفرق بينهم يا أستاذ؟ تقصد في في الكتابة الكتابة أو وفي النطق، بالسمع؟ وفي النطق أيضا. في النطق مثلا الأول واو معروف مثل الواو العربي، أليس شور غير الواو العربي؟ هل يوجد هذا النطق في العربية الشور؟ لا يوجد. في العربية إما الشور أو الشور، لا يوجد شور. فإذا كان الشور فهذا واو معروف، والشور على وزن أو هذا واو مجهول. هل فهمتم جميعا؟ لا والله ما فهمك. ايه. هذه كلمة دور. لو ايه. جعلنا الواو هنا واو مجهول لا نقول دور، مثل ما نقول دور في الإنجليزية. فالدور فيها أو. طيب. ولو نكتب ايه. بالأردية فهنا واو مجهول، ولو جعلناه واو معروف لا نقول دور ولا نقول دور. فالدور واو معروف والدور واو مجهول. هكذا حور واو معروف، وهور واو مجهول. وهنا شو، شور واو مجهول، والشور واو معروف. وهكذا زور، وهذا حرف كلمة عربية زور. فالزور بالواو معروف، والزور على وزن أو واو مجهول. أستاذي، ممكن أن نقول أن الواو المعروف مثل اليو في الإنجليزي شور، الواو المجهول مثل الأو. ممكن نقول ذلك. سؤال، ولكن إذا أتت في سياق الكلام كيف تفرق بين هذه وهذه؟ نعم، هذا أهم شيء. هذا إما يعرف بالسمع لما تسمعون فيمكنكم أن تفرقوا، أو بالقاموس. أما في الكتابة فلا توجد أي علامة للتفريق بينهما، فلما تبحثون عن هذه الكلمات في القاموس فتجدون أن هناك مكتوب أن الواو فيها واو معروف أو واو مجهول. أما في الكتابة نعم. فلا يوجد أي علامة التي تدل على أنها معروفة أو مجهولة. الآن أختبركم في الواو معروف والمجهول في جمل سابقة أو في كلمات سابقة. أنا أقرأ الكلمة وعليكم أن تفهموها بالسمع أن الواو معروف أو مجهول. أمرود. أمرود معروف. معروف. ممتاز. تربوز. معروف. معروف. ممتاز، معروف. هلوى.
أصلا هو ليس معروف ولا مجهول. نحن قلنا الواو الساكن، وهذا ليس ساكن، هذا متحرك، وواو مجهول وواو معروف، أنواع الواو الساكن، وهذا الواو متحرك. بعده خربوزة، معروف. روتي، مجهول. ممتاز، هذا مجهول. صندوق، معروف، صندوق، دوق، واو معروف. عربي كاليو. ظروف، معروف. لومري، نعم مجهول. وبعده مور، معروف. ليس معروف، مور مثل أو. انظر، يمكننا أن نقول مور فيها أكثر فتحة، الفم يفتح أكثر في الواو مجهول من واو معروف. ففي الواو معروف لا نفتح الفم بقدر ما نفتحه في المجهول. مثلا مور نفتح صغيرا، وفي الواو هذا مجهول مجهول صح؟ مور نفتح الفم أكثر، فتح الفم. المعروف هكذا مثلا بالفم، فنقرأ المجهول هكذا نفتح الفم. وأيضا أوليه، وهو معروف ومجهول. مجهول. طيب هكذا يوجد يا على نوعين، يا معروف ويا مجهول. يا معروف الياء الساكنة التي قبلها كسرة وتقرأ بوضوح مثل العربية، نحو إيد، فقير، مسكين، بخيل. كل هذه الكلمات أصلا عربية، ولكن الشاهد من الكلام فيها الياء تقرأ مثل العربية. أما الياء المجهولة هي الياء الساكنة التي قبلها كسرة ولا تقرأ بوضوح، بل تقرأ بإمالة، كما جاء في القرآن مجريها، مجريها. طيب فمجري، ري هذا وزن الياء المجهولة في الأردية، مجري. فنقول دلير، اقرأوا معي، ديلير. شير. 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 فالأول ياء معروف، عيد، فيها الياء معروفة تقرأ مثل العربية تماما. والثاني فيها الياء تقرأ كالإمالة، دي لي مجري، دي لي مجري. وهكذا مجري شي، ري شي. فها نختبر في الكلمات السابقة. باللي، يا معروفة ومجهولة. معروف. أولا إذا كانت الياء في نهاية الكلمة فيتضح بالكتابة أنها معروفة ومجهولة. مثلا إذا كانت الياء المعروفة فتكتب بهذا الشكل، وإذا كانت الياء المجهولة فتكتب بهذا الشكل. إذا كانت في النهاية، مثلا في هاتي أولي. وفي أولي، ففي هاتي لأنها معروفة لذلك كتبت هكذا، وهنا بما أنها مجهولة لذلك كتبت بهذا الشكل. فإذا أتت في نهاية الكلمة فتعرف من الكتابة. أما إذا أتت في المنتصف فهنا يجب أن نعرف من السمع أو بالقاموس. دعني أريكم الصورة. فلما كتبت عن كلمة لوطة في القاموس فظهرت لي أن كلمة لوطة من أي لغة، وبعده واو مجهول. وهذا بلس يفرق بين حرفين ويعلم النطق، يعني يقرأ هكذا لو تا. طيب وبعدها معناها مثلا. وأيضا يذكر هنا أنه مذكر أو مؤنث، مفرد أو جمع، كيف يأتي جمعه. فهكذا الياء المجهولة إما يعرف بالسمع أو بالقاموس. طيب الآن تاكسي معروفة. ليس معروف، ذخيرة، معروفة. معروف. سيب، مجهول. ممتاز، مجهول. شير، مجهول. ضعيف، معروف. هل هذا مفهوم جيدا؟ هل لديكم أي سؤال في أنواع الياء معروف والمجهول؟